رادوني نص العالم وملعون قلب الراد، جمر فادي العشق من كون يشوف فاده. والله العظيم ما يصير هيك شباب بنات. معقولة اني انام 9 ساعات وما اشبع نوم؟ ما ادري، بس اني هيك لو العالم كلها هيك؟ اذا انتو كم ساعة تنامون؟ اكتبوا لي بالتعليقات، اريد حل هذا الموضوع، مشكلة والله العظيم. طبعا دوس like واشترك بالقناة. والله ما ينتل، مو كهرباء حبيبي، مو كهرباء. اليوم راح اعلمك حبيبي شلون تسوي تأثير النقاط او starfield البسيط عن طريق Alight Motion بخطوات كلش سهلة وبسيطة. فقط ركز وياي دقيقتين ثلاثة. كل ما عليك تروح على تطبيق Alight Motion وتفتح انشاء مشروع، تدوس على علامة الزائد وتختار حجم اللي يناسبك انت حسب الفيديو والصورة اللي عندك، ثم تدوس على انشاء مشروع. هنا حبيبي راح تدوس على علامة الزائد وعلى الوسائط وتضيف الفيديو او الصورة اللي تريد تسوي عليها تأثير النقاط او starfield البسيط. انا راح اختار مثلا هذا الفيديو راح اختار اني. كل ما عليك تدوس على التأثيرات، بالتالي اضافة تأثير. هنا يا حبيبي راح تنزل جوا على الاجرائي اجرائي. هنا راح تنزل جوا ايضا شوية، راح تدوس على starfield البسيط. ركز، starfield البسيط، اعدادات القياسية. هنا يا حبيبي الموضوع اول شيء ال X. حبيبي ال X راح تخليه على موجب 20 هكذا، موجب 20، ركز. اما بالنسبة لل Y، ال Y راح نخليه على 111. اما بالنسبة لل Z، راح ادوس على ال Z. ال Z راح اخلي مفتاحه بداية الفيديو هكذا، ثم تروح على نهاية الفيديو. ايضا راح تخلي مفتاح هذا نهاية الفيديو، المفتاح راح تخليه على 800. هنا يا حبيبي هسه كل ما عليك انه تنزل على الحجم، تنزل جوا المقياس راح تخليه مثل ما هو، اما بالنسبة للحجم فراح تخليه 0.200، وبالتالي هسه راح تنزل جوا. هنا اللون يا حبيبي، عفوا، الريشة راح تخليه على 3.0. اما بالنسبة للون راح تختار اللون اللي يناسبك انت حسب ذوقك، تريد النقاط يا لون تصير، مثلا اخضر، احمر. انا راح اختار مثلا اخضر، خلينا نقول هذا اختاريت اخضر. اما بالنسبة راح تنزل جوا، بالنسبة للكمية فراح تخليه full هكذا، تسحبها على اليمين full على مود النقاط تصير اكثر. وبالنسبة للسطوح فراح تخليها full ايضا 5000. وبالتالي هسه كملنا التأثيرات وكملنا الفيديو. هكذا طلعت الفيديو مثل ما تشوفون امامكم. فانت كل ما عليك تدوس على هذه العلامة وتدوس على تصدير وينحفظ عندك بجهازك. وهاي كملنا كل شيء. فلا تنسوني بالدعم وال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس، وشكرا لكم على المشاهدة.